الرحيم. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين، الصلاة والسلام عليك يا شمس العارفين، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، يا رحمة للعالمين، أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الحزين، فضل وجود والكرم، فضل وجود والكرم، يا رسول الله كرياري صلى الله عليه. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا مراد المشتاقين، يا رحمة للعالمين، أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الحزين، فضل وجود والكرم، فضل وجود والكرم، يا رسول الله كرياري صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين، الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين، يا رحمة للعالمين، أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الحزين، فضل وجود والكرم. السلام عليكم يا سيدنا أبو بكر الصديق، السلام عليكم يا سيدنا عمر بن الخطاب، السلام عليكم يا وزيرين رسول الله. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم. الله